ها الو. أنا جدا غاضب وأعلنت إعلان مهم، بعد أنا راح أقاطع المتابعين وراح أصير وياهم عدو. للفيديو السابق نشرته يوصل 1000 وما حد يشترك، ليش ما تشتركون؟ عود انتم اشتراك ايش بيه بزز؟ اشترك يلا اشترك. المهم انا ادري فيديو على العادات العراقية، انا راح احكي على الشلغم. المهم اليوم الفيديو عن العادات العراقية. Keep your eyes on mine. And if you want, I'll tell you lies. حكتني رجلي بليل بسوان نايم. هاك صابونة حبيبي، اتفضل صابونة، وصابونة استخدامها الثاني اللي اجى ببالك ما اقصده حبيبي، صابونة صابونة زين محجارة جربتها تكضها وتفرك رجليك ما تقتنع، زين ممكن 1% وسخ هم بعدك ما مقتنع، ممكن حساسية ولا 1% بعدك ما مقتنع. للي ما يعرف عندنا بالعادات العراقية إذا حكتك رجلك معناتها اكو واحد جاي يحكي عليك بالسوء، سوء على مهلك، سوء تحشيشات. كاظم دل اطلع من راسي، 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 كاظم دل. حكتني رجلي بليل بس وانا نايم، ما ادري انذكر بالزين ما ادري بشتايم. هاي سلمى. جمهور ايش بيكم؟ الله الله عليه من الله على الوسخ، الله على الوسخ، اي حجر رجله يغسلها، انتهى الموضوع. كاتب بالشعر على الوسخ، ليش؟ ليش اخي ليش؟ ليش الله؟ كافي. ولكم بس كام، ولكم بس كام، ولكم بس كام. يلا تشاو.